السلام عليكم ومرحبا بكم. ما ديروش على la voix تاعي parce que vraiment راهي مبحة، la grippe راهي فيا. المهم كملت لكم الجوله، الجزء الثاني تاع الجولة تاع وهران في الليل، اللي لقيت عليه انتقاد vrai كبير. كاين اللي يقول لك راكي تطلبي تاع اللحم تاع 120 mille، كاين اللي يقول لك جيعانين، et cetera et cetera. المهم انا مين شريت اللحم تاع 120 mille شريته بدراهمي، ما جيتش عندك اختي قلت لك عطيني دراهم باش نشري اللحم تاع 120 mille. نشري تاع 120 mille ولا نشري تاع 270، دراهمي وانا حره فيهم. ناكل اللحم ولا ما ناكلش اللحم، انا حره في روحي. المهم الله يهدينا والله يهديهم. واللي تقول لك تضلي تزنقي ما تصليش، باغي يسقسيك انت est-ce que راكي تخرجي ولا ما كيش تخرجي، est-ce que راكي تروحي تشري لولادك تاع ولادك للعيد ولا تشري لروحك العيد ولا تخرجي امك ولا تخرجي روحك ولا. اما لما تخرجيش وقعدي صلي التراويح وقري القران. انت يا شفتيني انا est-ce que راني نصلي ما نصليش، نقرا ما نقراش. المهم زعما شعب تافه، عقلية vraiment زعما غير شكيل. انا يا حوست وبصحتي التحويسه، بصح بيناتنا شحال affaire تكوني مريحه هيا وراجلك ولا خوك ولا بوك يقول لك يا روحي نضرب بيك دوره. هنا كنت كارها مريحه المواعين مازال ما كملتهمش. عيط لي في التليفون قال لي هودي، قلت له هاتي بحر عليها الكوزينة راهي كل يوم تتوسخ وكل يوم تتعاود وتسيق، كل يوم نسيقو. هيا نخرج نفوت شوية وقت ومن نجي نسيق ونغسل المواعين. شتي عليها سيدي. المهم هنا كانوا الناس كانت تصلي في التراويح، هودنا للعيون هنا طريق la corniche فوتنا. بغيت نقول لكم فتنا على داك ال tunnel اللي كلاكسونو فيه اللي جاي الدخلة، نخرجوا من ال port وغادي ندخلوا طريق العيون، طريق المرسى. المهم هذاك ال tunnel انا كل ما نفوت نكلاكسوني فيه ونزغرت ونبرد جنوني، ماشي هذا اللي قبله، نبرد جنوني من اللي كنا صغار ماما كانت تزغرت. المهم كاع حنايا les Oranais كاع نزغرتو في داك ال tunnel parce que حنا وهرنا نزغرتو في داك ال tunnel. هذيك القصة يقول لك كاين cortège وعريس وعروسه ماتوا تما. هذه القصة ما نعرف لا بصح ولا ماشي بصح. هنا وتوليكا هنا رانا داخلين المرسى، فيه واحد الحركة bizarre، الناس تلعب المزرق، تلعب دوك les boules تاع الحديد، فيه واحد الحركة ما شاء الله. نولوا لقصتنا. كاين اللي يقول لك cortège والعريس والعروسه ماتوا تما، كاين اللي يقول لك كان كاين والي من اولياء الله الصالحين كانوا يروحوا يزوروا جاي في الجبل، ومن يوصلهم ال car ولا ال transport ويخليهم يزوروا، ومن بعد من يجي غادي يديهم يكلاكسوني عليهم باش يهودوا من داك الجبل. ما ينجمش يعيط لهم، ما كان لا تليفونات لا والو، alors يكلاكسوني باش يهودوا. وكاين اللي يقول كاين تما حمام، كانوا الناس تروح تحمم تما، من يوصلهم ال transport يروحوا يحموا هكا، يقول لهم يتفاهموا ساعة ساعة ونص. المهم من يجي جاي يكلاكسوني عليهم باش يهودوا، وهما من الحمام يهودوا بالزغاريت ولا والهيهايه. هذه هما القصص. وكاين واحد القصة يقول لك كانوا كاين خدامه يخدموا تما، خدامه يخدموا، هنايا التليفون طاح لي، خدامه يخدموا، alors يوصلهم ال transport تاع الخدمه، من يجوا مشاورين على 4 ولا على 5 يكلاكسوني عليهم، والناس تهود، الخدامة يهودوا باش يركبوا في ال car ويروحوا لديارهم. هادو هما القصص تاع داك ال tunnel اللي يكلاكسونوا فيه ويزغرتوا فيه. تما تزغاري تاع الناس مي تكون مهوده الحمام، الكلاكسون تاع ال cortège اللي ماتوا فيه. المهم كل واحد وش يقول، كل واحد ويلغى بلغاه، وانا نشوفها كاع هكا كاش واحد دارها والناس تبعته وصاي، ما كاش كاع من هذاك. ولا تاع اللي جاية للمنطقة شوية بزاف الخدامة كانوا يخدموا ويكلاكسونوا عليهم، ولا تاع الحمام، هذه هي، ويهودوا بالزغاريت. المهم فوتنا على المرسى، حركة ما شاء الله، الناس هكا في les jardins معمر، ال jardin معمر، كاين واحد ال jardin هكا واحد البلاصيطه تما معمره ناس يتفرجوا على الناس اللي تلعب بالمطرق ويلعبوا هادوك les boules تاع الحديد. الناس راه مريحة وقاعدة وهادية، الله يدوم هنا يا ربي، بلادنا شابة وفيها لهنا شايلة فيها شوية الغلا، شوية الصوالح كاع غاليين، القش غالي، الماكلة غالية، المهم كل شيء غلا فيها. المهم الحمد لله على الهنا والراحة. هنا رانا مكملين طريقنا، رانا مهودين للعيون، بغيت نضربوا دورة في العيون. هنايا فوتنا الدخلة الأولى تاع العيون، دخلنا من الدخلة الزوجة اللي يجوا. اللي يجوا من تموشنت ولا اللي يجوا من les Andalouses ولا بوصفر ولا يدخلوا من ديك الدخله. حنا دخلنا من هذه الدخلة تاع اللي جاية من لهيه، ما دخلناش الدخلة الاولى، فوتناها. دخلنا هنايا، دخلنا normalement على caserne. العيون لقيتها معمرة، الناس تشري، الدور، الشامية، الحوانيت كاع محلة، كاع بواشة محلة، صحاب الفاكهة محلة، القش، ال gâteau. Pourtant هنايا كنا عادة صايمين 10 ايام هكا ولا 9 ايام، ما كنا ولا هكا، كنا عادة ما كملناش 10 ايام وكانت كاينة حركة بزاف. Par contre ال centre-ville خليتها شوية خاوية، كانت شوية خاويه. ما نعرف، الناس كانت تصلي في التراويح، كانوا كاع في الديار. من عاد راهم يروحوا les espaces verts كيما هذاك ال jardin اللي داروه جديد تاع ال bâtiment تاع الطليان، la prochaine fois باذن الله نصور لكم فيه، ولا espace شباب تاع les familles. سمحوا لي على la voix. ولا راهم يروحوا لل jardin تاع العقيد هذاك تاع المتوسطيه هذيك. المهم هنا وصلنا العيون، قلت يا ننزل من l'auto ونصور لكم شوية à pied. الشايله شوية نغبنت parce que ما نبغيش نصور les visages تاع الناس عليها، نخفف الفيديو باش ما يبانوش بزاف. هنا رانا حدا المحكمه. المهم هنا حدا المحكمة كاين واحد الحانوت يبيع tout le temps اللحم تاع 120 mille، اللي بغى يشري. واللي قالت لي طلابه اختي ما رانيش نطلب عليك، انا ناكل كيما نبغي وشا نبغي. انسان زعما تافه، زعما ما على باليش انا هذه ال commentaire تطلبوا في les réseaux. حاشاك، انا لا نطلب في réseaux. انا اصلا اليوتيوب دايرته plaisir، ما نخلص منه ما والو. Déjà باش تخلصي من اليوتيوب اللي يكون عندك شروط محقتهم، اللي يكون عندك 100,000 abonnés، وانا ما عنديش، عندي 1000، واللي يكون عندك 400,000 ساعة مشاهدة. اختي الله يهديك، ولا غادك الحال اختي، ديري كيفي، ديري كيفي، كيما قالت لك شمري يديك وخدمي على روحك. ديري روحي خرجي، ولا راكي غايره خرجي حوسي، تا واحد ما سالك. الله يهديها موصاي. المهم هنا رانا عند المحكمه، واللي بغى يشري اللحم تاع 120 mille راه حدا المحكمه، عنده tout le temps، même عنده الدجاج تاع 60,000 ولا تاع 55,000. المهم تاع 55,000، كاين تاع 55 mille وكاين تاع 50 mille. المهم اللي راهي تقول طلابه، انا شريت اللحم تاع الدجاج، الخطرة الجاية نديرها لكم موتي موتي. هنا رانا في البلاصيطه تاع العيون، ما نعرفش البلايص كيسموها. المهم هذه بلاصيطه في العيون، الناس مجمعه، les familles في هذه بلاصيطه، العائلات مجمعين، الصغار يلعبوا بال trottinette، بالهداك، بال vélo، حركة ما شاء الله، الامن والامان. الحاجة اللي عجبتني، عفوا، هي كاين الشرطة partout، زعما الشرطة كاينه partout اللي تخليك à l'aise تمشي. ليكو هنايا الغرايين ولا الصغار، مهم الغرايين ولا الصغار يلعبوا. رانا عند ال rond-point اللي فيه الحاج قريفه. الحاج قريفه كاين في العيون، كاين في كاناستيل، وكاين normalement راحت لي. مهم كاين كاناستيل حدا la salle Cristal، وكاين في العيون. الحانوت تاعه الثالث ما عقلتش عليه. المهم هادو هما عنده ثلاثة في وهران. هنايا على يدينا اليمنى الحاجة قريفة. هنا بغينا نحوسو على crèmerie ولا واحد يبيع شوا ولا ناكلو عنده. Finalement ما كليناش. ما انايا نشوف الحانوت اللي عجبني ناكل، ما عجبنيش ما ناكلش. وحده قالت لي تاكلي بزاف برا. لا اختي، والله ما ناكل بزاف برا. انا بكري كنت ناكل بزاف برا، بصح مينا مرضت واحد المرضى اللي قعدت في الفراش واحد الشهر ونص وربعة تاع الطبة وانا نداوي باش ريحت. من تما حبست الماكلة تاع برا. À part عندي واحد ثلاثة ولا أربعة ناكل عندهم برا. نبغي ناكل بيتزا، عندي صاحب راجلي في العقيد ناكل عنده بيتزا، ندخل حتى الكوزينة ونشوف الماكلة كي دايرة ونشوف النقا كي داير ونقول له شدير لي وش ما ديرليش في البيتزا. الكاران، نبغي ناكل الكاران، نقدب لوطوتي نروح حتى للطبانه عند مول البراكه باش ناكل الكارانتيكا. ما ناكلها عند حتى واحد. باش ناكل انا كارانتيكا مسخه ما ناكلهاش. الشوا نروحو عند واحد في الثانية نعرفوه ويبيع شوا نقي ويوري لك اللحم. انا اللحم ما نشوفهاش خضر وما نشوفش كي طيب، زعما كونك هانيه ما ناكلش. وعندك الصح، الماكلة تاع برا راهي غير المرض، وانا باش ناكل برا هادو الصوالح ما ناكلهمش، à part شوا، كاراتيكا، بيتزا عند الحوانيت اللي نعرفهم. وهادوك les sandwichs ولا هادوك انا ما ناكلهمش برا. باغية ساندويتش نروح نشري عند ال boucher اللي نعرفه، اللي نبدا نشري عليه. Même انا البواشا ما نشريش عند n'importe qui. عند اللي نعرفه نشري عليه وندير ساندويتش انقاي، برجر انقاي ناكله، même les sauces ما ناكلهمش، des fois حتى المايونيز ونصنعها في داري. عندك الصح، الماكلة تاع برا غير شكيل. سمحوا لي، هنايا الريح vraiment راه يخبط وانا ندير لكم في المونتاج. المهم ال courant d'air بلعت الباب باش المونتاج ما يجيكمش فيه الحس. نعاودو نولوا لهضرتنا تاع الماكلة تاع برا. نقول لك عندك الصح باللي الماكلة تاع برا راهم غير يشكلوا ويمدوا لنا ال congelé والخامج المهم تعرفوا عن من تاكلوا، ولا جات في خاطركم كاش حاجة اشروها وديروها في داركم انقيه، كاش هكا دجاجه نقية تنقوها رواحكم. انا même الدجاج ما ناكلش عند اللي كاين، عندي واحد ناكل عنده الدجاج، بالك تعرفوه، في سيدي البشير، سموه الزاوج. كاش نهار نوريكم كاع وين ناكل exactement باش بالك تدو فكره. انا tellement سييت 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 ولقيت عندهم هادو ماكله شابه وليت ناكل عندهم. المهم الفيديو تاعنا راهي قريب يكمل، رانا في الجوله، رانا في بلاصة الزوجة اخرى تاع العيون. بغيت نقول لكم باللي رمضان ماشي غير ماكله وماشي غير خرجه وماشي غير رقاد. كاين اللي رمضان يفوته مرقاد من القول للقول، لا صلاة لا قرآن لا والو. عندهم الصح اللي كانوا يكومونتوا لي. رمضان فيه عباده و c'est l'occasion باش لخش كلشي doublé، العبادة الأجر تاعها doublé، فيه الغفران، فيه الشواطين كاع ما بلعين عليهم. هنا الواحد ي profiter l'occasion باش يختم المصحف و même ان شاء الله ما تهجروش القران تاني مور رمضان. هذاك الورد تاع القران تقعدوا تقروه، ماشي غير القران، ماشي غير شهر رمضان. شينا شهر رمضان نزيدوا نكثروا باش ندوا الاجر ونوالفوا العبادات والطاعات، باش مور رمضان نولوا نكونوا موالفتهم، نكونوا موالفينهم plutôt. غير نوالفوهم يولوا عندنا عادة ومن بعد نولوا نخشعوا فيهم وكاع. تما علموا ولادكم الصلاة، ولفوهم على الصداقه. اللي كان عندهم دراهم غير هكا، زعما كيما نقولوا حنا عطيتيه 5000 ولا 10,000، غير ديك 1000 ولا 2000 ولا يصدقها باش يوالف، يشري خبزه كسرة هكا يصدقها غير باش يوالف، ولا صدقي قدامه ولا باش يوالف. ولدك من يكبر يوالف باللي الدراهم اللي يخرج منهم يصدق منهم، اللي الصيام مع الصلاة، اللي هادو الصوالح اللي راني باغي نقول لكم تولفوا ولادكم عليهم، ماشي غير طالقينهم غير اداني ادانا المغرفه التالية تطلقوهم للزنق، الزنقة يقلبوها. المهم صغار يلعبوا، خلوهم يلعبوا. هنا كملنا الجولة تاع العيون تاعنا. هنا رانا طالعين طريق سيدي الهواري. شوفوا البولفار تاع سيدي الهواري، vraiment يعجبني، زعما حي عتيق بصح غير البولفار الكبير، الداخل زعما سامحين فيه بزاف. البناية تاعه راشين، الطريق محفرين، غير هذا البولفار اللي شباب وفيه ضوا والطريق شابه، خاطش فيه la banque وفيه. المهم ان شاء الله يتهلوا فيه ويرموه باش يولي شباب. هنا رانا طالعين الطلعة تاع راس العين. هذه الطلعة بكري كانت فيها الخيانة تقطع، l'agression ما تامنوش لكم، يخونوا الناس، يخونوا الوطن، يخونوا كل شيء. شي لا من داروا فيها الضواء، شوفوا راهي ضاويه كيما هكا. من داروا فيها الضواء وداروا فيها les dos d'âne، كانوا دايرين فيها غير les dos d'âne. تما الطريق مين l'auto مين تفوت ال dos d'âne يقعدوا يقايسوا فيها ويقريسوا يقريسوا، يدوا l'auto ويدوا الدراهم يدوا لا ما. المهم هنا دروك مين يديروا فيها الضواء وكاع راهي فيها الامان، ما لقينا فيها الامن وكاع فيها الامان، فيها الحركه. هذه راس العين ان شاء الله يهتموا بهم parce que vraiment زعما بناء هش، ان شاء الله يهتموا بهم والسلطات تشوفهم بعين الاعتبار. المهم كملنا الجولة تاعنا، طلعنا على راس العين وغادي نخرجوا quatrième périph او نطلعوا للدار. ان شاء الله تعجبكم، بغيت نقول لكم الوصفه، تعجبكم الجولة في وهران في الليل. الخطرة الجاية abonnez ابينو ابينو، ماشي abonnez ابينو، باش ندير لكم جولة في centre-ville في وهران، في centre-ville، وتشوفوا شا كاين وش ما كانش. سلام.